جنوش، شوف طلع لي رقم 7 مكتوب على القوطية. بويا تدري شنو يعني رقم 7؟ شنو يعني؟ يعني ربح السيارة من هاي الزينة. سيارة من هاي الزينة. شلونك خالة ام حميد؟ هلا خالة، هلا جنوش. خالة عندك مشروب طاقة؟ خالة عندي موجود، بس انت طفل بعدك، مو مال مشروب طاقة. لا انا مو طفل، انا كبير. خالة وينك كبيرة من صرت؟ خالة هسه عندك لولا؟ اي خالة عندي من هذا ابو النمر. قصدك تايجر؟ اي خالة هذا ابو الالف. خالة هذا اول شي غالي. اي خالة. وثاني شي صار قديم. خالة وشنو الموجود هسه؟ خالة هسه هذا الفوريو. انا ما اعرف كلش بالمنشطات. خالة هذا قوطية وحدة سفتينها يرجعك شباب. باكر اجيب منه لابو حميد بلكي يعينه. خالة وجيبي لي وياك عافية. خالة النوب تموت وابتلي بيك. انت مال مصاص مو مال فورور. خالة شنو فورور؟ اسمه فور يو. يا خالة هذا صعب اسمه. من ترحين تشترينه قولي لهم مشروب الطاقة هذا اللي برقم 4 وكتابة انجليزية مال ابو جنة. خوش خالة اليوم اروح العصر واشتري منه. حجي وكضهم الك وانعل صيرهم ومصيرهم. هم كم واحد داروا عليك؟ حوالي 25 واحد. تريد تقنعني دايرين عليك 25 واحد وانت باسطهم؟ شنو مو بعينك؟ مو قصة مو بعيني، بس مو 25 واحد. المنطقة كلها تعرف من ابو حيه وش قد شجاع. شجاع وعلى عيني وعلى راسي، بس انت قول 3 4 يجوز اصدق، بس مال 25 واحد صعب اصدقك. اذا ما مصدق حجي روح اسأل ابو عقرب. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا ابو عقرب. اي همزين جيت بوقتك. قول حجي رايد شي؟ اقول لك صدق ابو حيه متعارك؟ اي صدق، انا شاهد. صدق دايرين عليه عشيرة؟ 25 واحد كلهم بساطهم. يا اخي حتى لو اشوف بعيني ما اصدق. 25 واحد؟ انا هم ما صدقت، بس هاي الحقيقة. يا اخي 25 واحد لو على بوكسي بوكسي هم يلعبون بيك طنب. انا ابو حيه مو يا هتشان. ابو حيه منين لك كل هاي القوة؟ انا قوي من زمان. قوي؟ بس لازم اكو سر بالموضوع. اقلكم بالسر وما تقولون. اي فدوة احكي، اريد اصير قوي مثلك واخذ خاوة على المنطقة. اي عافية، قل لنا شنو السالفة؟ انا هم اريد اصير قوي، لان مفاصلي كلها توجعني ورحت لكل الاطباء ما صارت لي چارة. اكو مشروب طاقة اسمه فوريو، صار لي شهرين اخذ منه وصارت عندي قوة مو طبيعية. وهذا وين احصله؟ موجود بالمحلات كلها تجيبه، بس قل لهم اريد فوريو. يلا حجي مشينا. وين ماشيين؟ نجيب فوريو. جنوش جنوش. بويا تعال، وين صرت ما تقول لي؟ اي بويا اي جايك. ها بويا شو تريد؟ روح اخذ من محفظة فلوس وجيب لي بطل سفن بال500. بويا ليش ما اجيب لك فوريو ام مكان السفين؟ منين هذا الفوريو؟ بويا هذا مشروب طاقة، بس شني الا يرجعك شباب. ولك كان انا شايب شني؟ لا بويا اقصد يسويك قوي بقد ما انت قوي واكثر بعد. انت مجربه لو هيك تسولف من يمك؟ لا ما يصير انا جربه، ممنوع على الاطفال. كان من مجربه؟ خل اروح انشد امك علي. بويا امي غير حامل، والحامل ما يصير الشربه. ولك شاقول ناوي تقتلني بهذا المنتج مالتك اذا هيك خطر، ليش تقول لي الشربه؟ لا بويا يصير انت الشربه لان انت شاب. روح لام حميد قل لها تعطيك غوطيه من هذا اللي قلت عليه، وخلي تسجلها علي بالدين. بس ما يصير تشرب 2 لان هذا المنتج قوي. لا ابويا كل شي يصير، يجوز يطلع مو زين، جيبه بالدين، واذا طلع زين اعطي ام حميد فلوسه. ليش بويا مو توك قلت اخذ فلوس من محفظتك؟ بويا انت هم ظالم. امشي روح جيبه من الدكان ولا تظل تحكي حكي زايد. رايح رايح. السلام عليكم خالة ام حميد. وعليكم السلام، هلا خالة، هلا جنوش. اقول لك خالة جبت منه هذا المشروب مال الطاقة الفوريو؟ اي خالة جبت منه. صدق خالة جنوش اسألك سؤال. اسألي خالة. اقول لك خالة ابو جنة طاق التلفون مال التصميم من وصل فيديوك 2,000,000 مشاهدة؟ لا خالة كل شي ما حصلت، وهاي المدة كلها راحت ما حصلت شي. خالة يجوز بعد ما شايف الفيديو، يجوز مشغول. ما ادري بعد خالة، الله يعلم. اقول لك خالة، ابوي ودانا على هذا المشروب مال الطاقة مال ابو جنة الفور يو. هم ابو جنة؟ خالة ليش اكو غيره؟ لا خالة، هذا واحد عراق. اي خالة، اعطينا وحدة ويقول ابوي سجليها بالدين. خالة يا دين، ابوك طلبه 10,000 من زمن الجاهلية، وكل ما احاكي يقول ما عندي. خالة بس هالمرة مشيني بالدين، وبعد ما ياخذ منك بالدين ولا فلس. خالة ارجع لابوك قل له حميد ما تطيك بالدين الا تجيب 10,000 القديمات. ها ولك شو رجعت فارغ، ايد ورا وايد قدام. بويا ام حميد تقول ما اطلب ابوك دين لان ما يسدد. وش صار عليها ام حميد؟ هي 500. تقول ابوك خليه يسدد 10,000 القديمات يلا اطيب الدين. ومنين تطلبنا ام حميد؟ تقول اطلبه من زمن الجاهلية. هاي وين؟ اول ما فتحت وش ذكرها هسه بيهين؟ شنو ذكرها غير تطلبك؟ بويا انت ليش ما تفض الشغلة وتخليني اخذ فلوس من محفظتك؟ لا ابويا عليا، من هسه نروح انا وياك ناخذ منها بالدين. تقول ما اطي بعد بالدين لو تخضر نخلة براسه، وانت بعد بكيفك تريد تروح تريد تبقى. جيب التفقة ومشينا نهد عليهم، واليوم يا كاتل يا مقتول. ليش بويا يا كاتل يا مقتول؟ شلون تقول علي لو تخضر نخلة براسك؟ امشي جيب التفقة. السلام عليكم. وعليكم السلام. خالة جبت ابوي وجيت، لو يجي جدك ما اعطيك بالدين. بعدين شنو هذا السلاح؟ انت صدق تحجين؟ يا دين يا بعدين، عمي انتم ناس قومانيين. يما اسم الله، انا هاي السوالف وين اعرف بيها؟ خالة صار لنا سنين جيران، ما بدر منا شي مو زين. خالة قنوش ايش قلت لابوك وهيك هد علينا؟ ما قلت له شي، بس قلت له ام حميد ما تطيك بالدين. شلون ولك؟ انت مو قلت ام حميد تقول لو تخضر نخلة براسك؟ يا خالة امتى ولا حاكية ولا قايله. ولك قنوش ليش تكذب؟ هيك حكيت عفوية. خالة يشوفكم والله النوب هاد علي بالسلاح. ولك ليش تكذب علي؟ هسه من نحط لي بيك شيله اكو واحد يلومني؟ خل اروح اصيح لابو حميد عليكم، انتم مو مال احترامات. لا ام حميد عليك الله سكتي، مالنا خلق لابو حميد وطلايب ابو حميد. يا ما تقعدون اذا مالكم خلق للطلايب. غلطنا ومنك السماح، ما نشتري بالدين، وحتى 10,000 راح اعطيك اياها. اي عافية هيك صير ادمي. وطينا من هاي الغطية مال ابو الجنة. يمكن خلصت. شو بسرعة خلصت وانت توك جبتيها؟ خالة هاي سوقها قوي. روحي شوفي بلكي منا باقية وحيدة. هسه اروح اشوف لك. ام حميد شنو الاخبار، حصلتي لو لا؟ اصبر خل ادور لك زين. يلا امتانينك. هاي اخر وحدة باقية، خل اجيبها لك. قنوش شوف طلع لي رقم 7 مكتوب على القوطية. بويا تدري شنو يعني رقم 7؟ شنو يعني؟ يعني ربح السيارة من هاي الزينة. سيارة من هاي الزينة؟ اي بويا موديل 2025 تاهو. بويا لا تسودني، شنو ربح التاهو بقوطية ام 500؟ بويا ابو جنة مسوي مسابقة، اي واحد يحصل على رقم 7 وبقية الارقام يربح سيارة. ويا اهل يجيب للسيارة التاهو، وشلون احصل عليها؟ بويا صور فيديو على التيك تيك وسوي اشارة لابو جنة، وبس يشوف الفيديو يجيب لك سيارة من هاي الزينة، يجيب لك تاهو 2025. بويا هو ابو جنة نفسه ما عنده تاهو. لا بويا عنده هواي، وزع منهن كون. خل اشرب القوطية واروح اجيب تليفوني واصور. بويا خل اروح اجيب تليفونك وانزل لك التيك تيك. جيبه وحتى انت هم منشر، قل ابو جنة ابوي لقى رقم 7 وباقي الارقام. روح لام حميد وجيب لك منها صندوق من هذا المشروب، وقلها سجلهن علي بالدين. هم رجعنا للدين؟ قل لها ابوي ربح سيارة من هاي الزينة، وبس يحصلها يبيعها ويسددك. اروح امر لله هيك وتجيك التاهو ونخلص من سوالف الدين والفقريات. يا عافية ابوي، وش كمية ذني هسه نفتحهن كلهن. خالي ابو جنة يلكلك محنة، بس انت تفكر بالفقير. اول ما اوصيك بالفقير وانت ما تقصر. ثانية وبعد طلع له هذا الارقام 10 من 1 لل10، واريد جائزتي منك. ابو جنة هذا ابوي طلعت له كل الارقام، ويريد جائزته، وانا قنوش واحد من متابعينك المهمين، واذا ما تجيب لابوي الجائزة الغي متابعتك وانت بعد بكيفك. اقول لك بويا هسه ذن المشروبات وين نوديهن واحنا ما يصير نشرب منهن، بس انت يصير وتشرب بس واحد لازم. نذبهن بالشارع. ليش ما نوزعهن ثواب للعالم وهيش نكسب اجر؟ ولك خوش فكرة هاي، عافية عليك. يلا مشينا نوزعهن. هذا أسد. هاي نهايتنا بعد ما منها. شبيكم خايفين؟ أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، وأشهد أن علي ولي الله. وصيتي دفنوني يم أمي. ايش بيكم ظليتوا تتراجفون؟ أبو حية هذا أسد، خاف عبالك قدرت لك على 25 واحد، فهذا أسد مستحيل تقدر عليه. عمي لو يصير أسدين مو أسد إلا أشقه بالنص. أبو حية استر علينا، احنا نخاف من الكلاب مو النوب أسد. أقول لك حجي صدق إذا عضنا الأسد يصير بيه داء الأسد؟ يعضك شنو؟ يقول يقسمك نصين ويسويك وذرتين. إلا يسويني تشريب. أخوان خلنا نتفق على شي. شنو هالشي؟ واحد من عندنا يبقى والباقي يشردون. ومن هذا الراح يضحي بنفسه؟ أنا من هسه راح أشرد. نسوي قرعة. لا يا جبناء، شردوا وعافوني وحدي، أنا لكم، بس خل أخلص من الأسد. إذا ما أخليكم تندمون على شردتكم هاي، أنا فلا أبو حية. أقول لك هذا الأسد خاف ياكل أبو حية ويجي علينا. لا راح يلتهي بأكل أبو حية، أقل شي ياخذ له ساعة ساعتين ياكل بيه. أنا رجلي قامت توجعني، أول مرة أركض هيك. أصلا أنا قمت ما أحس برجلي، أول مرة أركض هيك. أصلا أنا قمت ما أحس برجلي من قد الركض. تدري هاي المسافة اللي ركضناها يسويها الأسد خطوتين. عمي شا خلي نروح نلبد ببيوتنا. يلا اركضنا. وقفوا، وين رايحين؟ أبو حية. شا وين الأسد؟ ذاك يا مرعدة مرعد. لا بروح أبوك. حتى لو أشوف بعيوني ما أصدق. ذاك يا روحوا شوفوه قبل لا تاكله كلاب. خاف يطلع عايش وياكلنا. أنا خاف ما أروح. خايفين منه وهو ميت؟ عمي هذا أسد شا لعبه. أقلكم كتلته موت. ما نصدق بيك. أنا سالفة 25 واحد لهسه ما داخله بعقلي، مو سالفة الأسد. امشوا مشان أروح وياكم. حتى ذا تروح ويانا ما أروح، أخاف من عنده حتى لو ميت. حجي مشينا ما دام هو يروح ويانا، ماكو واحد يروح للموت برجلي. جاي يشوفون لو لا؟ هاي شو مسوي بي؟ اما رعدت مرعد. شاش عبالكم؟ طلعت قوي واحنا ما ندري بيك. حقه كل يوم يشرب من هذا مشروب الطاقة مال ابو جنة وصار لك فان دام. اقوى من فان دام. 10 من فان دام ما يقدرون لك. هسه صدقت بال25 اللي تعاركت وياهم؟ لو تقول لي 50 واحد اصدق بيك. ابو حي شلون نصير مثلك؟ اشرب من مشروب الطاقة الفوريو وانت تصير قوي وتصير اقوى مني. يلا مشونا للدكان نشتري منه. ومو بس مشروب طاقة، هو حتى حظيا نصيب بي. شلون صارت هاي؟ هم مشروب طاقة وهم حظيا نصيب؟ بأرقام من 1 ل10، إذا طلع لك الأرقام 10 تحصل على سيارة. أنت صدق تحكي؟ وداعتكم. ولك هاي خوش شغلة. مشونا للدكان بسرعة نشتري كل البضاعة، ما نخلي ولا قوطية تعتب علينا. وما نروح لدكان واحد، نروح لكل الدكاكين. موجود هو وين ما كان، حتى ام حميد تبيعه، حتى بالإنشائية.